السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله يا ربي. اللي ما شاء الله جاي لكم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله بحول الله ندير لنا سلسله حلويات العيد. غنصايبوا هذا فقاس هكا كيجي زوين، كيجي هشيش بلا لوز بالجلجلان والتقاوت. كنتمنى يعجبكم. يلا دوزوا معنا ان شاء الله المكونات وطريقه التحضير ان شاء الله بحول الله. صدقوني هاد البنات، هاد الفقاس كيجي غزال، كيجي هكا طري، كيجي مهرمش، كيجي فنن. كنتمنى البنات تجربوه، نتمنى البنات تجربوه وتخليو لي في التعاليق. هكا اللي بغى يوجد هكا الفقيقيس للعيد راه ما كيتشقق ما حتى شي حاجه، ما تيتهرس، ما تضيع منه حتى شي حاجه. المكونات اللي عندنا كما تشوفوا معنا، عندنا واحد الكاس ديال الحليب، عندنا كاس ديال الجلجلان محمر، عندنا كيسان ديال الزيت، كيسان البنات العبار كاس د العنبه، عندنا جوج ديال السنيده، عندنا 6 البيضات، وغنديرو 5 و6 غنديرو غير البياض ديالها والصفر غندهنو به. غنديرو معلقه حبه حلاوه ومعلقه النافع هكا ما مطحونينش، غير منقين ومحمرين. عندنا فاني، جوج خمارات، واحد المعلقه ديال الزبده، وقبيصه ديال الملحه، والطحين على حساب. هادو هما المكونات اللي عندنا ان شاء الله بحول الله. صدقوني البنات، هاد المعلقه الزبده كتعطي الفقاس واحد البنه غزاله، كيجي هشيش وكيجي مكرمل. انا درت هاد المعلقه الزبده البنات راه ديال الماكله ديال العبار، كتجي زوينه صراحه الله. صافي نزيد عليها السنيده وغادي نخدم مزيان شويه د الملحه وفاني، وغنخدمهم مزيان هكا. عاد نبدا نزيد المكونات الاخرى. الفقاس معتمدين كنسبقوا البيض والسكر. دابا مع هاد المعلقه الزبده غنخدم هي والسكر، عاد غادي نزيد الزيت ونزيد البيض والثومه معنا ان شاء الله. صدقوني البنات، ديروا هاد الخطوه هادي ديال هاد المعلقه الزبده، كتجي غنيه. هاد الفقاس كيجي غني وكيجي زوين وكيجي هشيش. ملي كتحمري كيجي هشيش، كيجي فنن، ما كيجي لا قاصح حتى شي حاجه، ولا ما كيتهرس في التقطاع ما والو. طيبوه وغطيه وقطعوه، كيجي زوين صراحه الله، ما تشبعوش منه. المهم انا خدمت هكا صافي، انا رملت هاد الزبده مع السكر. دابا غادي نزيد الزيت. كيسان البنات العبار كاس ديال العنبه. صافي غنزيد هكا الزيت ونخدم مزيان، نحك هكا السنيده باش تذوب مع ديك الزبده. درت انا غير معلقه ديال الزبده صافي. نزيد الكاس الاخر. حاطه معكم بزاف ديال الشكال ديال الفقاس، حاطه واحد فيه الزبده نيت، وحاطه شكال اخرين، كاين اللي فيه حبه حلوه النافع، كاين اللي فيه نكهه الكراميل، على حسب اللي بغى. هاد الفقاس يدخل القناه تاعي ويسيب الشكال ديالو ان شاء الله. البنات جداد هما اللي متبعين القناه ديالي راه عارفين داكشي اللي حاطه فيها. صافي دابا غنزيد البيض. دغيا دغيا البنات، هاد الفقاس كيوجد دغيا دغيا وكيعطينا واحد النتيجه رائعه، باش يعطينا كميه تبارك الله كبيره، طبسيل عامر كبير هكا على حساب العيد. العيد البنات في الطبيله العيد ضروري الفقاس، واخا تصايبي الحلوه حتى تعياي، الفقاس راه لا يعلى عليه. انا درت هكا تيجي مسوس بالجلجلان وبحبه حلاوه والنافع، كيجي فنن صراحه الله. صافي انا درت البيض ونخلي هاد الصفر البيضه باش ندهن به من الفوق. صافي غنخدم هكا مزيان وندير الحليب، نخلط البيض مزيان مع السكر والزيت، عاد نزيد الحليب. الحلوه البنات كتبقي على الخاطر وصافي، هي راه ساهله. صافي غنزيد دابا الحليب. اللي ما بغاش البنات يدير الحليب يدير ياغورت، ولا يدير كاس د الليمون، داكشي اللي كاين في الدار. صافي دابا غنزيد داك الجلجلان، كاس الجلجلان، ونزيد دوك حبه حلاوه والنافع منقين ومحمرين. ضروري البنات جلجلان وحبه حلاوه والنافع. ملي تجيبوهم ملي تشريوهم غسلوهم ونقيوهم وخليوهم، ما تحمروهمش حتى تبغيو تستعملوهم ولا تحمروهم. صافي هنا عندي نص كيلو ديال الطحين درتو كامل، ونعقب تاني نزيد ونغربل ونزيد. طحينه البنات على حساب الخليط، على حساب البيض وعلى حساب الزيت وعلى حساب ديك الزبده وداك الشيء. الطحين تا هو تيكون على حساب النوعيه ديالو صافي. المهم انا درت الخمارات. صافي غنخدم دابا ونبقى نزيد الطحين شويه بشويه حتى تجمع ليا العجينه. ما نقصرش البنات العجينه، خاص العجينه تجي خفيفه
تجي رطبه وتجي زوينه باش هكا الفقاس ما يتشقق ما حتى شي حاجه. النصيحه اللي نعطيكم البنات اللي تتفرقع الفقاس من الفوق كاع تتقصحوا تبقاو تزيدوا الطحين تزيدوا ما تبقاوش تزيدوا لنا الطحين، خليو العجينه تكون خفيفه باش هكا ما يتشقق ما حتى شي حاجه. صافي كما تشوفوا تيجي كله منمش هكا بجلجلان وتقاوت. صافي انا غنجمع العجينه ونرجع معكم ان شاء الله. هي البنات العجينه جمعتها، دازت لي تقريبا كيلو ديال الطحين. شوفوا البنات العجينه تتجي خفيفه، تجي زوين، ما تقصحوهاش البنات. صدقوني البنات هاد العجينه هذه اللي ما بغاش يدير الفقاس راه كتجي كعيكات صغيورين، كتجي فنه صراحه الله، كتجي ما تشبعوش منها. اللي ما بغاش يدير الفقاس وما كيطلع ليش وما تيبغي، كاين اللي ما تيبغيش يطلع ليه الفقاس، ما تيبغيش يتقطع ليه بزاف ديال الحوايج. صافي انا عبرتهم هكا قد ضروري انا البنات نعبر الفقاس يجوني كل حبه بحال اختها، ما يجينيش شي كبير شي صغير. صافي غنكورهم هكا وندوز نشكلهم ان شاء الله. صافي شوفوا العجينه خفيفه كما قلت لكم البنات. هاد العجينه هذه تجي قريشلات، تجي فنه، تجي زوينه هكا وتتلوح لينا تبارك الله، تتلوح بواطه كبيره عامره. اللي ما بغاش يدير الفقاس يدير هاد العجينه وديرها قريشلات صغار، تيقطعهم هكا صغار بالموس، كيجيو زوينين كيجيو مقرملين. المهم البنات انا غنكمل هاد الباكيطات هكا، نديرهم على شكل باكيط. شتي البنات العجينه ما تتقطع ما حتى شي حاجه وخفيفه كما تشوفوا معنا. ونكمل بهذا الشكل هذا ان شاء الله وغنساميهم في اللاطه. دابا الفران شعلته كيسخن باش هكا غير نلوحو الفقاس ويتنفخ ويجي زوين. متخليوش الفران بارد وتلوحو الفقاس، خاص الفران ديما يكون سخون باش كي تلوحو الفقاس كيتنفخ وعاد نقصوا البوطه. انا البنات شكلتهم كاملين على الشكل هذا، كنبارك عليهم هكا شويه بيديا. صافي وغندهنهم بالصفار البيض، غندير مع واحد المعلقه ديال الحليب وندير مع شويه ديال الخل. صافي ما غندير فيه لا نسكافي حتى حاجه، هكا كيجي مذهب وكيجي زوين. هكا كل مره ندير حاجه، مره كندير فيه نسكافي، مره كندير الكاكاو، مره كل مره على حساب. صافي هذا غندير فيه دابا عيل صفار البيض والحليب والخل، كيجي من الفوق محمر كيجي مذهب كيجي زوين صراحه الله. المهم انا غندهنو كامل بحال هكا ونثقبو بواحد الابره هكا باش ما يتنفخش من الداخل، يصير فين يتنفس وما يجيناش من الداخل كاع تيجي كي تيجي هكا كاع كيجي كاع خاوي من الداخل. غنثقبوه مزيان. صافي وغندخلو للفران ان شاء الله يطيب، ومني غادي يطيب ويتحمر نهبطو لتحت يتحمر وغادي نخرجو ان شاء الله. غادي نخرجوه وتشوفوا معنا ان شاء الله. دابا كما تشوفوا كنسلط هكا بالفرشيط، كنزوقوه هكا بتزيين كل واحد على حساب وصافي. وغنخرجوا كامل بالبرا ان شاء الله وانتم معنا. كنتمنى البنات هاد الطريقه ديال الفقاس ديالنا تعجبكم. البنات غنطيبوه في الفران ديال الغاز باش كيطلع زوين كيجي مفنن صراحه الله. اللي شاف الفقاس كيعجبو. شوفوا البنات حتى وحده ما تشقات من الفوق، شوف كيجي كله محمر مع ديك معلقه الزبده، كيجي كله مقرمل وما كيتشقق ما حتى شي حاجه، حتى وحده ما كتشقق من الفوق. كما تشوفوا على حساب العجينه راها رطبه وخفيفه ما غيتشقق من الفوق، وداك النقش اللي درنا فيه بقى فيه هو هذاك. كما تشوفوا انا واحد جوج درتهم في واحد الطاوه اخرى، زديتهم دابا هنا غادي نغطيهم باش يبردوا وندوز نقطعوا ان شاء الله. ما تنخليه يبات ما حتى شي حاجه، كنقطعوا في ساعه وعاد كنخرجوا من الفران كنغطيه بواحد السربيته فازكه صافي وكنبدا نقطع فيه. شوف البنات ما تيتهرس ما تيضيع منه حتى شي حاجه. تقطع البنات كنديروا لنا مغليظ مرقيق باش هكا كيجي زوين. صافي غنكمل ليه التقطاع كما تشوفوا معنا. دير المنشار زوين صراحه الله كيقطع لي الفقاس ما كيتهرس ما حتى شي حاجه. ايوا البنات هذه الطريقه هذه انا دخلت دابا الكميه الاولى الفران كتحمر وغتشوفوا معنا ان شاء الله في طبق التقديم ان شاء الله. هو البنات الفقاس ديالنا كما تشوفوا معنا. البنات صورته في الليل ما بانت التصويره مزيان.
البوله بعيده شويه. شوفوا البنات كي تيجي كله مخرج هكا ومسوس، تيجي فنن صراحه الله بالتقاوت، كيجي مقرمل. كنتمنى البنات يعجبكم. شوفوا البنات داك اللون من الفوق كي تيجي كله مذهب. كنشكر كاع المتتبعين ديالي والناس اللي انضموا للقناه ديالي، كنشكرهم بزاف بزاف. عواشركم مبروكه وبسلامه عليكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.